ليه كده يا غريمي تدي الدوري على طبق من دهب لبيراميدز؟ انت اللي سلمته لبيراميدز. دلوقتي القرار غير مدروس بالمره، اغرب قرار حصل من مجلس اداره للنادي الاهلي على مر التاريخ. القرار طلع غير مدروس، لان لو مدروس صح كانت اللجنه الاولمبيه رضت الاهلي، انما اللجنه الاولمبيه لقت ان قرار اتحاد الكره مظبوط وقرار لجنه الانضباط بالعقوبات مظبوط، فالاهلي شال ماتش الزمالك، خلاص اتحسب 3-0 نادي الزمالك وخصم 3 نقط تانيين نهايه الموسم. ناهيك بقى عن ان الاهلي شال غرامات قد كده. طبعا الغاء الماتش ترتب عليه ان في شركه، طبعا ده اعلى مشاهده بين ديربي في الشرق الاوسط وفي افريقيا، فنسبه الاعلانات ونسبه الشركات والشركات الراعيه والكلام ده كله تبقى فلوس كتير وعشرات الملايين. الاهلي هيشيل كل دوت، وفي الاخر عشان لما طلعنا قلنا ان اللجنه الاولمبيه مش هتعمل حاجه للاهلي والاهلي هيلعب غصب عنه الدوري، قعدوا يقول لك لا، والاهلي ما بيرجعش في كلامه، والاهلي لو حصل اي حاجه مش هيكمل الدوري. الاهلي هيكمل الدوري، ولسه كمان احمد شوبير كان منزل بوست قال لك ان احنا ممكن نقدر وننافس ونكسب الماتشات كلها بما فيهم ماتش بيراميدز، ولسه الموضوع ما انتهاش والكلام ده كله، يعني بيلمح ان الاهلي هيكمل. وكله طلع في الاونطه وكله طلع في الفشنك. ويا غريمي سلمت الدوري لطبق من دهب البيراميدز، وان شاء الله كمان هنضيع عليك المركز الثاني وهناخد الثاني لو ما خدناش كمان الدوري بالدفعه المعنويه اللي احنا خدناها. بس موضوع الدوري صعب بصراحه، لان كل فاضل 6 7 ماتشات وبيراميدز فارق عننا ب9 نقط، فالموضوع صعب. الا بقى لو حصلت معجزه ان الاهلي يكسب بيراميدز واحنا نكسب بيراميدز ونكسب بقيه ماتشاتنا، والاهلي يقع له ماتش ولا حاجه والدنيا تمشي حلوه كده زي الفل وناخد الدوري في الاخر. لو ما خدناش الدوري هناخد المركز الثاني ان شاء الله من الاهلي، وبسبب القرار ده الاهلي يلعب كونفدراليه السنه الجايه.